اهلا وسهلا. اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم كلها بخير. واليوم نزولا عند الطلب ديال بزاف ديال المتابعات كيقولوا لي عافاك partager معنا فيديوهات طوال، فلوغات، عافاك ديري معنا فقره ديال اسئلة المتابعين، بغينا نشوفوك اكثر، بغينا نتعرفوا عليك اكثر، بغينا نشوفوك اكثر في الفيديوهات اولا في فيديوهات متنوعة. قررت اليوم ندير vlog. صفقوا عليا، تشجعت حيت vraiment ça هادشي خصو خدمه، خصو بزاف ديال المجهود، خصو وقت. Bon، اليوم الحمد لله، اللهم لك الحمد، كنصور لكم vlog، وماشي اي vlog، vlog ديال التحضيرات ديال العيد المولد النبوي. الا سمعتوا الغوات ديال الفرطوطه ما تديوهاش فيها، راها جالسة كتلعب. غنمشي معكم في التحضيرات حاجة مور حاجه، و surtout التحضيرات على الطريقة ديال الجهة الشرقية وخصوصا مدينة وجده، وحنا شنو كنديروا في وجده يعني في العيد المولد النبوي وكيفاش كنحتفلوا به. فخليكم معايا للنهاية ديال الفيديو باش تكتشفوا les particularités ولا الحوايج اللي كنديرهم حنايا في منطقة الشرق باش كنحتفلوا بهذه المناسبه. عرفتو كيعجبني الحال نجي نتقدى في الاخر ديال النهار، كنقدر نكون يعني على خاطري، ناخذ داكشي بخاطري، ما كتبقاش داير la queue 60 عام في سميتو في la caisse. والله غير حسن من النهار. واول حاجة غنبدا نديرها في التحضيرات ديال العيد المولد النبوي هي التقنته الوجديه. الناس ديال الشرق كاع كيعرفوها، واللي كنديروها غير بالطحين اولا بالفرينه مع الزيت. Donc كناخذ واحد الكمية ديال الطحين كنديرها في الكوكوط ولا في الطنجره، شنو ما بغيتو. انا ديما كنفضل ندير في ال cocotte parce que المهم كتجيني زعما الطياب ديالها احسن. الكمية كتبقى اختيارية ليكم، كتحكموا فيها نتوما. ها هو كيفاش كيكون القوام ديالها. غنخليوها على نار اللي تكون متوسطه. و تقنته en fait هي واحد الحاجة اللي كتبغي المقابلة، يعني خاصكم تقابلوها، ماشي ديريها وتسهاي عليها وتمشي تقضي شي غرض، non، خاص تبقاي حداها وانت كتحركي تحركي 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 حتى كيتبدل اللون ديالها. عرفتو ما قدرتش، مشيت جبت كرسي هذوك اللي كيطلعوا في العلاوه les tabourets، وراني جالسة حدا هاد الكوكوط وكنحرك، ما يمكنش. شفتوا كيف قلت لكم الخليط كيبقى غادي وكيخفاف، كيولي سهل في التحريك. شوفوا دابا شحال تطلق. صافي ملي وصلت لهذا اللون غنطفي عليها وغادي نخليها. En fait ما خصهاش تشمتكم، حيتاش المهم l'astuce هي انك تجيبي طبسيل بيض وتبقاي كديري فيه شوية باش تقارني زعما l'évolution تاع ال couleur. انا شفت هاد ال couleur هي اللي مناسباني، وهذه ملي طفيت عليها غادي عاد تزيد تحمر شي شوية. Donc نخليها بوحديتها صافي دابا حتى تبرد، عاد نجي نزيد من فوق منها السكر والمكسرات. من بعد غندوز نسلق اللوز باش نخلطو حتى هو مع التقنته. كاين اللي كيبغي يفضل يدير معاها مكسرات، كاين اللي كيفضل يدير معاها الزنجلان، كاين اللي كيبغيها ما فيها والو غير السكر، كل واحد وكيفاش. انا غندير معاها شوية د اللوز. ودابا غندوز نحمر شوية اللوز باش من بعد غنهرمشو ونزيدو في التقنته ديالي. من بعد غنزيد اللوز المهرمش على التقنته. وغنزيد السكر. دابا غادي نخلط كلشي. صافي، وبهكا كتكون وجدات. كتقدروا ديروها في شي boîte وتحتفظوا بها حتى النهار اللي غادي تبغيو تحطوها ولا تقدموها فيه. ودابا يا اختي، من بعد ما ساليت، غندوز نجمع هذا الوضع الكارثي. كيف كتشوفوا، الكوزينة كيف خلاها كبور، كتشطح بالمواعن. غنوض نقاد كلشي ونسيق، وبهكذا غادي يكون نهار تسالى، ونكمل معكم التحضيرات ان شاء الله غدا وبعد غدا حتى يوصل نهار العيد. خليكم معايا حتى الاخر الفيديو. Veuillez le vider pour éviter les odeurs. Pour éviter les odeurs, veuillez nettoyer le réservoir d'eau usée en lançant la fonction d'auto-nettoyage. ايوا يا اختي، اليوم النهار ديال العيد، اليوم نهار ثلاث اللي المفروض يكون، en fait ماشي المفروض، اليوم عيد المولد النبوي. انا خدمت صراحه، ما كانش عندي نهار ديال congé، ما عنديش des heures à poser، donc خدمت. يلا وصلت دابا، راها شي 5 وشي حاجه، 5 د العشية وشي حاجه. المهم، انا شنو مقررة انني ندير؟ يعني غنحتفل مع عائلتي الصغيرة اليوم في العشيه. غندوز ندير اكله بركوكش المعروفة اللي كنديروها حنايا في وجده وفي المنطقة الشرقية بهذه المناسبه. Donc عندي دابا راه نقولوا 5، عندي grand maximum 3 د السوايع باش نقاد لنا داكشي وباش ندير اجواء الحفل واجواء الاحتفال. خليكم معايا نقاد شنو باقي لي ما يتقاد وندريسي الطابله ديالي ونوريكم en fait اجوائي البسيطة جدا في الغربه، وكل شيء على النية وكل شيء على الاجواء اللي كديرها في راسك en fait. Voilà، خليكم معايا. و voilà، البركوكش ديالي وجد. انا لحقت السواري ديال العيد وجدت بركوكش. انا مفتخره براسي الصراحه. عرفتو، مع دخلت من الخدمة نيشان بديت كنقاد. صافي، ها هو دابا وجد. غادي ندوز دابا ندريسي la table ديالي ونبدا ان شاء الله notre soirée. وهذا مكان، قال لك هذا مكان. شوفوا، هذا مكان، الحالة كيفاش دايرة. دابا خصني نجمع هذا الشيء ياك ونقاد هاد الامور كامله، ايوا عاد نمشي نقاد la table. ايوا يا اختي، هانتي كتشوفي فيلم رعب حقيقي. قالت لك هذا مكان، هذا مكان، هذا مكان، هذا مكان. نقاد هادشي ونمشي نقاد الطابله. خليكم معايا في ال vlog. ودابا غادي ندوز ندريسي الطابله ديالي، طابلتي المتواضعة جدا، يعني بلا ما تستناو شي حاجة اللي واو. داكشي اللي كاين في ديوركم كاين في ديور مواتنا، كاين في ديور عائلتنا كاملين، وفقط لا اقل ولا اكثر. اول حاجة تمر وتقنطه. وبركوكش، الاكلة الوجديه الشهيره. وما تسولونيش علاش اتاي، انا ما كتحلى لي السهرة الا الا كان اتاي، ضروري ضروري. وكانت هذه هي الطبيله ديالي المتواضعة جدا بمناسبة العيد المولد النبوي. إبا عيدكم مبروك، تعيدوا وتعاودوا، والعقبه العام الجاي ان شاء الله باش ما كتمناو. نخليكم تقولوا لي في التعليقات شنو العادات ديالكم، شنو درتو في العيد، شنو هما الحوايج اللي حطيتو، شنو الحوايج اللي وجدتو، شنو هما les spécialités ديال منطقتكم. ونتلاقاو في vlog جاي ان شاء الله. Bye bye.